عمرك سألت نفسك ايه هو اكبر تمثال في العالم؟ بعد ما سألت نفسك رحت على عمنا جوجل وسألته وعرفت ان اكبر تمثال هو تمثال الوحدة او ستاتيو اوف يونيتي. طب بعد ما عرفت دماغك تسيبك؟ لا، تقعد تسألك يا ترى بنوه ازاي، واخدوا قد ايه، واستعملوا ايه عشان يبنوه؟ كل ده واكتر هنشوفه في فيديو النهاردة. انا فلوباتين جوزيف دانيال، وفي الفيديو ده هنتكلم عن اكبر تمثال في العالم، تمثال الوحدة. يلا بينا نبدأ الفيديو. تمثال الوحدة هو نصب تذكاري اتصمم لتكريم الزعيم السياسي الهندي سردار فلاباي جوهرفراباي باتل. لا بقى، انا عاوزك تتعود على الاسماء دي، دول هنود يعني. المهم، عملوا التمثال ده لدوره الكبير في توحيد الهند بعد استقلالها من الاستعمار البريطاني سنة 1947. صمم التمثال ده النحات الهندي رام فينجي ثوسار. شفت بقى، قلتلك دول هنود. أمر رئيس الوزراء الهندي ناريندرا مودي ببناء التمثال، وشركة لاسرن توبرو للإنشاءات والهندسة نفذت التمثال. والتمثال يعتبر أكبر وأطول تمثال في العالم، لأن طوله بيوصل ل 182 متر، وده تقريبا ضعف ارتفاع تمثال الحرية. واتبنى فوق نهر نارامادا في ولاية غجرات غرب الهند، وتم افتتاح التمثال يوم 31 أكتوبر سنة 2018. كشف رئيس الوزراء السابق ناريندرا مودي عن مشروع إنشاء التمثال في 7 أكتوبر 2010، لما كان يعقد مؤتمر صحفي بمناسبة بداية عامه العاشر كرئيس وزراء لولاية غجرات في الفترة دي. وأطلق على المشروع اسم شهادة غجرات بالأمة. ثم بدأت حملة توعية اسمها حركة تمثال الوحدة، والحملة دي لبنى التمثال، والمزارعين اتبرعوا بأدواتهم الزراعية المعدنية. وفي سنة 2016 جمعوا 135 طن من الأدوات دي، واستخدموا حوالي 109 طن منها لإنشاء أساسات التمثال بعد المعالجة. وكمان في 15 ديسمبر سنة 2013 عملوا سباق للماراثون شعاره كان الجري من أجل الوحدة. بيجسد تمثال الوحدة الرجل الحديدي في الهند سردار فراباي باتل، واللي قدر بذكائه إنه يساعد في توحيد الولايات الهندية اللي عددهم 562 ولاية. واتبنى التمثال من حوالي 1850 طن من الخرسانة المسلحة والصلب والبروز والمعادن، واللي اتجمعوا من الأدوات الزراعية بتاعت المزارعين اللي اتبرعوا بيها. وتكلف بنى التمثال 29.9 مليار روبيا، وده اسم العملة هناك، واللي يعادل 366 وكسور ملايين الدولارات، واللي يساوي بالمصري أكتر من 10 مليار جنيه. تمثال الوحدة اتبنى بتمويل من شراكة القطاع العام بالخاص، وولاية غجرات جمعت وخصصت مبلغ 6 مليار روبيا، يعني تساوي أكتر من 73 مليون دولار، يعني بالجنيه المصري أكتر من 2 مليار جنيه. خصصوا المبلغ ده للمشروع في ميزانية من 2012 ل 2015. خلال 11 يوم من افتتاح التمثال زاروا أكتر من 128 ألف سائح. دي مقارنة بين تمثال الوحدة وأكبر تماثيل في العالم. وده تمثال الوحدة بالنسبة للإنسان. وبكده يكون خلص فيديو النهاردة. متنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك وشير، ولو انت أول مرة تشوف القناة متنساش تشترك أو تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس على الكل أو قول عشان توصلك كل فيديوهاتنا الجديدة أول ما ننزلها على القناة. متنساش تكتب رأيك في التعليقات وحابين نتكلم عن ايه في الفيديوهات الجاية. متنسوش تشوفوا المصادر في صندوق الوصف. وأتمنى ان انتوا تكونوا استمتعتوا بالفيديو واستفدتوا منه. شكرا على المشاهدة.